طبعا كما أشار السيد العام في تقديمه لموضوع هذا اللقاء، جرت العادة على أن نلتقي بكم في مستهل كل موسم دراسي بصفتكم فاعل رئيسي في تدبير منظومة التربية والتكوين، وذلك في إطار التشاور والتشخيص التشاور في إطار المشاكل التي يطرحها القطاع، وذلك طبعا بهدف تضافر الجهود من أجل الرقي بمنظومة التربية والتكوين إلى ما هو أحسن وما هو أجود. في البداية سوف أقدم لكم عرضا مختصرا لتقريبكم من وضعية القطاع في مستهل الموسم الدراسي الحالي، وبعض المشاكل التي سجلناها على مستوى المديرية. ولا يفوتني بالمناسبة إلا أن أنوه بالتتبع اليومي للسيد عامل صاحب الجلالة السمارة لمشاكل القطاع، والبحث المتواصل عن الحلول، مساعدتنا في تحمل هذه المسؤولية الجسيمة التي هي مهمة رجل التربية والتكوين. في البداية سوف أتطرق في هذا العرض الموجز إلى 5 محاور. المحور الأول هو تطور طلب مدرسي، المحور الثاني هو تطور العرض المدرسي. جميع السادة رؤساء الجمعيات، الآباء والمجتمع المدني بصفة عامة، أيها الحضور الكرام، لا تسمحوا لي أن يتكلم السيد العامل بني باغي يصنت لي، بغيت يصنت لي لها كلمات اللي في الحقيقة احنا كنا نعاني من نوع من المرض أوبرا ضريب كيف النوبرا، وهو اللقاء التواصلي. شيء قال له اللقاء التواصلي. اللقاء التواصلي كان عندنا هذه النقطة كانت مرضتنا وبرات عنا، سبتها سيد العامل اللي أعطانا هذا النهار باش نجمعوا ونتكلموا على شيء ينقال المصلحة العامة من طنجة إلى القويرة، وخاصة إقليم السمارة. والنهار اللي يعود فيه الهم وكلام الهم وجماعة الهم، حاجة اللي عنه لا علاقة له بالمشاكل الاجتماعية اللي رقاش يعود مسامح من وقته، داير لقاء تواصلي من أجل المصلحة العامة ومن أجل كذا إلى آخره، لا علاقة لنا بشيء ثاني، خاصنا نتعاونوا كاملين نديروا اليد في اليد. احنا في الحقيقة أول ما نلحقوا هذه النقاط اللي كنا نتكلموا عليها كاملات، وهو عندنا ملاحظة واللي دائما زين ينجح الاجتماع ويساعد العامل في مسؤوليته الكبيرة، اللي لو كان جبر حد يعاون من كل بلد، مال السمارة اليوم لحقت بلد بعيد. ولكن مع الأسف احنا شوي نقتصروا عن عملنا وعن مسؤولياتنا وعن مساينا اللي نتعقب توقع المشاكل، ياك يعود رقاش يعود الوقاية خير من يقولوا الوقاية خير من العلاج. لاحظنا فعلا عن انه كل ساعة نشوفوا في التلفازة ياسر من الامورات مهمة وفيها وبحضور المجتمع المدني والأعيان، ونبحروا ذي الباقي هي منين في التلفاز، هؤلاء الأعيان منهم وذا المجتمع المدني منهم. ما فهمناه. إلى عاد خارج مجتمع مدني احنا مالنا منه، وهو اللي يحضر احنا نسبوها بعد دائما كاين. إلى عادة اللاشيء وعدل أقول تنقلع عنا نتهمنا كاملين. المجتمع المدني ما هو كاين والعيان ما كاين. احنا لا عندنا هم أهلهم نعودوا حاضرين باش منين نسمعوها نقولوا حاضرين وقلنا كلمتنا وقلنا مسائل. احنا مالنا جايبين للدنيا أخبار ما هو داخل المؤسسة، مشاكلنا قايمين بها داخل المؤسسة. نتحدى حد يمشي يزقنا على المؤسسات ويقيس 11 يناير ما يجبر. أول اجتماع ديال الأساتذة سابق المشاكل، شنو المشاكل اللي عندكم؟ مسائلهم حالتهم مباشرة، الدورة على الأقسام على التلاميذ باش تعود توعية لعل اسمه. وكذبت عليهم كاملين، قلت لهم 11 يناير ما ريتها في اللائحة اللي دايرة المشاكل.
عيطوا لي على لائحه دايره المشاكل، ما رأيت التلميذ فيها اسمه صفقه التركه جدت عليها وانا عارف عنه لا بد يعود واحد منهم عدى الابره. ولكن هذا هو النوع من التشجيع اللي خاصه يعود كاين في الاقليم. النقطه الثانيه وهو احنا متاكدين عن سيد العامل انه مقسم المسؤوليات، ما يمكن باش يقوم بمسؤوليات كامله، مقسمها. هذه المسؤوليه اللي معطيه تعني اللقاءات التواصليه بالنسبه للمجتمع المدني وبالنسبه للاعيان، راهم هذو الناس ما هم خدامين الدور ديالهم. السيد النائب الاقليمي عاطي تعليمات مسؤوليه مولي في النيابه عنهم يعودوا هم المسؤولين بالجمعيات الاباء. هول جمعيات الاباء لا يعني بان المهم انها تنحكم شخص انه هو المسؤول بهم. جمعيه الاباء كل رئيس جمعيه خصو يتحمل مسؤوليته في جمعيته هي الاولى، اياك نعود الناس تعدل شي ثاني. انا ل 11 ديال النهار اليوم تلفن علي المدير قال لي راح يجي اجتماع في العماله في ال 11 وقال لهم على 12. ازرقت عني الدواء وزرقت عني كل شيء فيت منه بيا. هذا اللي قال لي معدل العامل اختر نقيسو عن الدواء وقاعد معكم وليك الدواء ما شربت. بيا زين عندي هذا اللقاء التواصلي اللي نستافد منه ونسمع منه. هذه ل 11 ل 12 احنا صرنا ما لنا الوقيس، احنا صرنا ما عندنا لباس نلبسوه، احنا صرنا ما عندنا حلاق نقيسوه ونجيب حاله زين، احنا صرنا لا السلام عليكم ودفاع جيد. راهي ما هي معقوله. احترامنا، الاحترام هو اول شيء، والتقدير والتعاون الحقيقي. هذا احنا فايتنا. لو كانوا بدا سولنا حد دسره ثانيه والله جلاله الملك جبرنا نقول لك ما اجتماع درناه في العام ما سمعنا عدلنا شيء. غير عقبت وقالت وسمعنا عليه خاصة تعود في روسنا الاخبار كامله، ومنين تجي انت تعطي المعطيات وتعود مريض والله عندك شيء نهنيك انا بك قريتني يابس، عيطت لي يابس وقريتني كشريف. هو غير ما انت ذاك اللي حملته المسؤوليه عنه رؤساء جمعيات خصهم يعودوا على طيله راهو ما هم معدل شيء. من هذا المنبر من هون تجي باش مره ثانيه ما توقع لنا هذا التكرار. بالنسبه لهذه القضيه الثانيه اللي تكلمت عليها عن الاساتذه المضربين، احنا لا علاقه لنا بها نهائيا. احنا الملك والعامل قالوا لنا التركه تقرا ما فيها مضربين. هو من المشاكل مزال كاع ما فات مدرسته كملها حتى تكوينه ما فات تكملوا، وجاي يقرينا احنا التركه. شي يقريهم كيفاش ديروا الا بغيتوا تكونوا مضربين. هو اللي عندهم القرايه غير هذا اللي عنده اللي يقريهم غير عنه نوع الاضراب. شنو معناها؟ لا المسائل اللي لا علاقه لها تربويا. احنا بغينا استاذ نتعاملوا معاه ويتعامل معنا ما عنده مشاكل. اللي عنده مشاكل خاص الوزاره تتكلف به وتسكنوا عندها لين تقادلوا ذاك اللي يتقادلوا وتصيفطوا لنا احنا نتعارضوا له ونسلموا عليه. احنا نتعارضوا له يقول بعد منا من المشاكل، هذا لا يقري التركه ما يمكن. اذا هون المسؤوليه تحملها الوزاره اللي خاصها تعطينا حق يقري. اذا وقعت في مشكله وبغات تطلب منا المعاونه في المجازين اللي عالمين بهم سيد العامل متدخل ونشوفوا الحل اللي نتفك المشاكل حق عنه. لا هذا اللي مضرب هو اللي يقري، ولا عاد مضرب ما كاينه قرايه. هذه احنا ما تميزينا عندنا لان احنا ما عندنا علاقه بالمشاكل اللي كاينه ديال الوزاره. نظن اني ربما نعود طول. سيد عميد كليه الشرعيه، سيد رئيس التكوين المهني بالاقليم، الساده رؤساء الجمعيات، بادئا ببدء اود ان اشكر كل من ساهم من قريب او من بعيد في خلق اجيال وطنيه قادره على تحمل مسؤوليه هذا الوطن الجسيم. ما فيما يخص العرض والنقاش في الموضوع المطروح سأتدخل بنقطتين أساسية. الأولى هي قضية الأساتذة المضربين. أنا كانت عندي فرصة لأني التقيت بلجنة هذا الناس
اللي تمثلهم وناقشت معها، وكانوا ناس فعلا لو اتخذ إجراء عقلاني للنقاش معهم كان من الممكن ينقنعوا. علاه؟ لأني جيت وقفتهم وطلبت من اللجنة على أنها تجي معايا باش نناقش معاها، وفعلا نتيجة فقدان الصفة التقنية ما كان موجود مكتب باش نجتمعوا به، ودخلت بهم للنيابة. أعطاني رئيس مكتب الامتحانات جزاه الله خيرا مكتبه، وفعلا الصفة نفتقدها لأني ماني نائب ولأني ماني رئيس مصلحة بالنيابة. وكانت هناك مضايقة. لماذا؟ لأن ثانيين بغاو يدخلوا مع اللجنة، والموظفين ديال الوزارة ما قدوش يدخلوا مجموعة، وخلوا مجموعة برا، احتاجوا عليهم، قال لهم يا ندخلوا كاملين يا نمرقوا كاملين. إذا نتيجة الصفة على كل حال التقنية أنا افتقدتها على أني ما نتلقى معهم كاملين، التقيت مجموعة واستطعت على أني نقنعها، وشفت فعلا أنهم كانوا يبدوا ينقنعوا فعلا. علاه؟ لأن في النقاش لو كانت مثلا نعدلت لجنة وناقشت مع هذا الناس كان من الممكن تفادي هذه المسألة بنسبة 50%. ماتوا علاه بنسبة 50%؟ لأن خلق مجموعة منهم مع أنهم اقتنعوا قالوا ودي هذا الطرح حقيقي وسليم، ولكن للأسف الشديد هو على أن نحن عندنا ارتباطات والتزامات مع ناس على المستوى الوطني. إذا ما نقدروا نخونوا هذه الالتزامات وهذه الارتباطات، بالرغم على أن هذا الطرح اللي طرحته لنا كان سليم. أنا كنت في النقاش ركزت على مسألتين، وعلى أنهم كمثقفون يلا يحافظوا على التنمية المستدامة من خلال نعت طريقة الاحتجاجات وطريقة النضال لنزع الحقوق بطريقة حضارية. لماذا؟ لأن الربوجين في جهة تأخرت عن الالتحاق بالوطن، وهذا التأخر عن الالتحاق بالوطن والتأخر عن الاستفادة من جميع المشاريع الوطنية اللي بإمكانها على أنها تدير أبناء هذا الجيل في الركب، لازم يكون هناك استعداد لتعويض. علاه؟ لأن لا اللي عادوا كاينين رجال عطاو دمهم وعطاو معاناتهم وعطاو أعضائهم من أجل باش يستكبوا هذه الوحدة الوطنية، لازم واحدين ثانيين يعطوا عراقهم باش يبنوها. شكرا السيد العامل، السيد الكاتب العام، السيد مندوب الأوقاف الشؤون الإسلامية، السيد المدير الإقليمي، السيد مدير المعهد التكنولوجي. بالنسبة للمشاكل التي تعاني منها ثانوية أنس بن مالك، هناك مسألة يعني قاعة المعلوميات، مشكل الحواسيب. لديها 3 حواسيب مهترئة لا تصلح للتطبيق حسب ما أشار إليه أستاذ المادة. المسألة الثانية هو يعني الأقلام، السبورات. كانت المبادرة أعطتنا سبورات تكتب عليها بالماركور، وما هي مسؤولية النيابة باش تدعم هذا اللي ماركور. نحن وحلنا ذاك السبورات المعلمين الأساتذة ما عندهم، يعني ما يقول ما عندهم مشكلة في الطباشير، ما هذا الماركورات كله يشريهم مع في مسؤولية حد يعني، وحلنا في هذه المسألة. المسألة الثانية بالنسبة للبنية، خاص الأقسام ينزادوا، وخاصنا مستودع المتلاشيات ما هو عندنا، ومكان الأرشيف. المسألة الثالثة بالنسبة للتخصصات اللي كاينة في المؤسسات في الثانوية. نيجي نشوفوا ثانوية مولاي رشيد التأهيلية نجبروا فيها علوم رياضية، نشوفوا الساقية الحمراء نجبروا فيها الاقتصاد، تخصص الاقتصاد، وفيها البكالوريا الدولية. نشوفوا أنس بن مالك ما عنده شيء، عندهم مؤسسة ما كاين أي شيء ذاك هو تميز به. واش البعد، واش يعني يستحسن انه مثلا ندير فيها تخصص انجليزيه، والتخصص ما هي التخصصات اللي قد حتى هي تسلط عليها الاضواء كيف باقي المؤسسات. يعني بالنسبه للملاعب الرياضيه، لا تصلح باستثناء ملعب يعني كره اليد اللي كان يعني احد المقاولون ابناء المدينه اللي ساعد يعني في انه عدلوا. باستثناء ذلك يعني ما الملاعب الرياضيه ما هي صالحه. والدليل على ذلك عندنا منين جينا نبدلوا الباب
حولنا الباب من المكان الاصلي للمكان اللي كان المخصص له، جبرنا الحيط يعمل فيه بودره. حيط السور اللي دار المؤسسه كان فيه بودره. يعني وهذا يعني على هذا الطول يقدر يطيح على ايا كان. الى جانب ذلك احنا راهي منين يجي السحاب رانا لا نبداو نحسبوا على العالم القروي فانا كنسمى. والمحيط اللي المحيط بنا يستحسن السيد العامل اذا كان بالنسبه احنا رانا كنتكلموا دائما مع رجال الامن، اذا كانت الدوريات تعود فهم، لان حذانا يعني اماكن دور مهجوره عاد تستغل كاع يعني الاغراض لا علاقه لها يعني بما هو اخلاقي. يعني فيها يعني العام الفائت راهم تعرضوا تلاميذ من التلميذات تعرضوا للكريساج مع 6 العشيه، وذاك الحمد لله 6 العشيه راهي عاد تظلم. يعني هذه الامور اذا عاد كاينه دوريات يكون احسن. وشكرا جزيلا. يعني السيد اللي معاه عندنا المشاكل في الحسن الاول. اولا عندنا الحيط قصير، دابا الوليدات كيدخلوا للمدرسه، الاباء والامهات كيبقاو يطلوا، كنبقاو حنا كنتغوطوا معاهم تنعياو ما كيبغيوش يمشيو، ومن الاقل كاين اللي كيسمع كيمشي، كاين اللي ما كيبغيش يمشي. ثانيا عندنا هاد الشتا اللي جات السحاب اللي جات مؤخرا، اقسام كلها ولات غربال واحد، اضطروا الوليدات خرجناهم برا ولاو كيسيقوا وجاو الكراطيف ويجمعوا، توقف الحاسب يقول شبه توقف على الدراسه. ثاني ساعه العمل كيدخل من الساعه من السطح من الفوق، هاكشي راه كلشي مصور كلشي مقاد، درنا راسم السيد المندوب المعين المختص. سيدي العمل كاين واحد النقطتين سوداء بين الحيط ديال الماليه والمؤسسه. كيجوا الناس بالليل الله اعلم ملي كيجيو كيقيسوا دوك النفايات ديالهم، في الصباح كاين اللي كيجي كيشعل وقيده في داك الشيء، داك الدخان كامل كيدخل للمؤسسه. الوليدات كيوليو كيحطوا والله الا كتاسف ليه الوليدات كيبداو يكحوا في داك الصباح تما. الاباء والامهات كيقولوا واش هذا الشيء واش هذا الشيء وانتم باش مكلفين انتم واش هذه حنا عينا كنتكلموا عينا كنراسلوا ما كاين لا حاجه نتنات. كان ساعه العمل دا يخليك طواليت كتشوف الشارع العام. دابا الوليدات والبنيات قلت لينا كنخافوا عليهم حتى باش يدخلوا تما، قالوا ودي حاله مجريه. دابا شحال ديال الدراري سن المراهقه كيكونوا كيجروا عليهم بوليس ولا شي حاجه، المنفذ الواحد في غير كيدخل للمؤسسه، المؤسسه في الليل ما كتحتوي لا سيكوريتي لا يديك اللي يخليك. واحد خطره نديز في الليل غادي الصبح السيتير الفوق عمرت بالماء ما كاينش اللي يسدها والو، ما كاينش اللي كيراقب، ما كاينش اللي يطل، ما كاينش اللي حنا عينا نتكلموا عينا نراسلوا عينا. الله كاين شي واحد مبغى كاع بغى يمشي بحالته وكاع غيستقل يمشي بحالته ويتهنى. وشكرا.